القاهرة 30 هو فيلم مصري عرض عام 1966 بطولة سعاد حسني وأحمد مظهر وحمدي أحمد وعبد المنعم إبراهيم وتوفيق الدقن، ومن إخراج صلاح أبو سيف. تدور أحداث الفيلم في ثلاثينيات القرن العشرين، حيث يعيش الشاب محجوب عبد الدايم حمدي أحمد، شاب فقير وافد من الصعيد، ويحيا حياة مزرية في القاهرة، ويتعرف على ابن قريته سالم الأخشيدي الذي يطلب منه أنه يساعده على الحصول على وظيفة، فلا يعرض عليه فقط وظيفة جيدة في الوزارة التي يعمل فيها سالم، فيعرض عليه وظيفة مقابل أن يتزوج من إحسان سعاد حسني عشيقة قاسم بيه أحمد مظهر، على أن يزورها قاسم بيه مرة كل أسبوع. طاقم التمثيل: سعاد حسني بتعمل دور إحسان، أحمد مظهر في دور قاسم بيه، حمدي أحمد في دور محجوب عبد الدايم، عبد المنعم إبراهيم في دور أحمد بدير، يوسف وهبي ضيف شرف، توفيق الدقن شحاتة تركي، أحمد توفيق سالم الإخشيدي، عبد العزيز مكاوي علي طه، شفيق نور الدين والد محجوب عبد الدايم، عقيلة راتب زوجة قاسم بيه، نعيمة الصغير والدة إحسان، بهيجة حافظ إكرام هانم نيروت، سهير المرشدي ضيفة شرف، أشرف عبد الغفور طالب، كامل أنور رجل البار، سامي عطايا سكرتير محجوب عبد الدايم، أشرف السلحدار طالب، رؤوف مصطفى شخصية منصور، حلل محمد سفرجي، نبيل الشاذلي، نبيلة صق، أحمد حسين، أحمد سامي، إبراهيم زادة، محمد سلطان، حسام صالح، خيرية خيري. يعيش ثلاثة أصدقاء من طلبة الجامعة في منزل واحد. علي طه شاب مثقف يحلم بحياة نظيفة وثورة تقضي على الفساد والظلم. أحمد بدير شاب لا يهتم بشيء ويعمل في إحدى الصحف. محجوب عبد الدايم أفكارهم يعيش على حياة الكفاف. يطلب محجوب من ابن قريته سالم الأخشيدي مدير مكتب قاسم بيه وكيل إحدى الوزارات عملاً، فيقترح عليه سالم الأخشيدي أن يتزوج من عشيقة وكيل الوزارة مقابل وظيفة وشقة، على شرط أن يزور قاسم بيك مرة واحدة في الأسبوع. يقبل محجوب عبد الدايم ما يعرض عليه، ويقبل الزواج من إحسان شحاتة حبيبة صديقه السابق علي طه وعشيقة قاسم بيه حاليا، فهو يستطيع أن يتكيف مع المجتمع الفاسد حتى لا يموت جوعا. يتوالى صعود نجم محجوب في الوظيفة بصعود نجم قاسم بيه من وكيل وزارة إلى وزير. تظبط زوجة الوزير زوجها في أحضان العشيقة في بيت محجوب في نفس الوقت اللي بيجي فيه أبوه يزوره عشان يسأله عن سبب انقطاع إرساله معونته المالية ليهم. بيستمر علي طه في نضاله الثوري من خلال الناس، مبشرا بفجر جديد. يعد فيلم القاهرة 30 إحدى علامات السينما المصرية، ولكنه ورغم روعته وكونه كان لقاء بين عمالقة الكتابة والإخراج، إلا أن هذا الفيلم ظل لأعوام طويلة مرفوضاً من الرقابة. كما غير نجيب محفوظ اسم روايته لأكثر من مرة حتى يتم الموافقة عليها، فكانت في البداية تحمل اسم القاهرة الجديدة، ثم تحول لفضيحة في القاهرة، وأخيراً القاهرة 30. علي طه وإحسان شحاتة ومحجوب عبد الدايم وصاحب المعالي قاسم بيه فهمي وسالم الأخشيدي، 5 شخصيات من لحم ودم قدمهم كاتبنا الكبير نجيب محفوظ في فيلم القاهرة 30 الذي عرض لأول مرة في السينمات عام 1966. علي طه أو الفنان الراحل عبد العزيز مكاوي، والذي كان وجها جديدا في ذلك الوقت، ومع ذلك قدم دوره ببراعة لا يقل عن أي من النجوم المشاركين حتى في مشاهده مع حبيبته إحسان أو سعاد حسني، التي كان يحاول دائما بث روح الأمل فيها عن طريق الأشعار وقراءة الكتب ليجعلها قادرة على تحمل مصاعب الحياة لحين أن يصل سويا لبر الأمان. وهناك جانب آخر في شخصية علي طه
لا يقل أهمية عن علاقته بحبيبة عمره، وهو حبه لوطنه ومحاربته للملكية، حتى ولو بأبسط الأساليب عن طريق توزيع المنشورات وغيرها. إحسان شحاتة، سعاد حسني، تلك الجميلة الحسناء التي وقعت ضحية مجتمع فاسد عاشت فيه فهي طالبة بمعهد التربية، والتي تنتمي لأسرة شديدة الفقر مثقلة بأعباء الحياة، ولكن فقرها ما نستهاش إنها أنثى. ليس ذلك فقط، بل هي أنثى شديدة الجمال، وتقع في حب الطالب الثوري علي، وتقع إحسان فريسة لتناقض هذا المجتمع. الفقر لا يرحم، وأشقاؤها بطونهم جائعة، ووالدها لا حول له ولا قوة، لذلك لا يتبقى لها سوى جمالها، خصوصاً إن حبيبها يعيش في عالم مثالي وخيالي. وتسقط إحسان صريعة لمجتمع لا يعترف إلا بالثروة والنفوذ. محجوب عبد الدايم حمدي أحمد، الشاب الجامعي الفقير الذي يعبر عن اتجاه انتهازي نفعي، وهو صريح في هذا في تحدي للضمير المجتمع. نتيجة ذلك يبيع محجوب شرفه ويقبل أن يشاركه رجل سلطة في زوجته الشابة مقابل الترقي الوظيفي والاستقرار المالي والوجاهة الاجتماعية. ويكفي أن محجوب هو صاحب أشهر طب في السينما المصرية. قاسم بيه أحمد مظهر، وزير المعارف الوسيم الثري الذي يجري وراء شهواته دون النظر لمنصبه الحكومي، وهو ما جعله يبحث عن ستار ليخفي وراءه علاقته المحرمة بإحسان التي وقع في غرامها ليس حبا لشخصيتها ولكن إرضاء لشهواته. سالم الأخشيدي الذي جسد دوره الفنان القدير أحمد توفيق، وهو ابن القرية التي نشأ بها محجوب عبد الدايم، وفي نفس الوقت يعمل مديرا لمكتب قاسم بيه، وهو نموذج صريح للشخص الذي يتنازل عن مبادئه في سبيل الوصول للمناصب والمراكز التي يحقق من ورائها المال والسلطة. الفيلم مليء بالصراعات النفسية لدى أبطاله، ويطرح أفكاراً عن الحرية والاشتراكية والفقر والأخلاق والفساد السياسي. والفيلم كان عودة لصلاح أبو سيف للسينما بعد غياب 3 سنوات بعد فيلمه لا وقت للحب سنة 1963، وبعد القاهرة 30 قدم صلاح أبو سيف رائعته الزوجة الثانية. القاهرة 30 حصل الفيلم على المركز الثامن عشر ضمن قائمة أفضل 100 فيلم في تاريخ السينما المصرية وفقاً لاستفتاء النقاد. قصة نجيب محفوظ، سيناريو صلاح أبو سيف وعلي الزرقاني ووفية خيري، حوار لطفي الخولي، إخراج صلاح أبو سيف وتوتة توتة. خلصت الحدوتة.